اذا نحاولوا نكملوا هنايا لو نون ديالنا اللي بقى لنا النو لو نون. دونك اللي قلنا هنايا هاد نيميروطاسيون. دونك عندنا 1 2 4 وعندنا 1 2 5 و 1 3 4. دونك 1 2 1 2 1 3. دونك هذه غادي نيجليجيوها اوتوماتيكمون. علاش؟ لان كاملين بهم عندهم 2 1 1 1. عندنا هنا 2 هنا 2 ولكن هنا 3. دونك هذه غادي نيجليجيوها. دونك غتبقى لينا غادي نقارنوا 2 مع 2. دونك غادي هذا غنمشيو لانديس 3. دونك عندنا 4 و 5. شكون اللي صغير؟ دونك لو 4. دونك الاسم اللي غادي نعتمدوا لاشين دونك هي هاد لاشين. دونك هنا هذا قلت لكم كيتسمى ايزوبروبيل ايزوبروبيل. وهاد هذا سيكلوبروبيل. هاد الغاديكال سيكلوبروبيل وهذا لو ميثيل. دونك لو نو الا اعتمدنا هذا هو الترقيم الصحيح. دابا غادي ناخذوا لوغدر الفابيتيك. شكون اللي غادي نكتبوا الغاديكال الاول الثاني الثالث. داكوغ. دونك عندنا هنايا لي زالفابي اللي عندنا اي وعندنا سي وعندنا ام. دونك نحطوهم هنايا. عندنا سي وعندنا اي وعندنا ام. دونك لوغدر الفابيتيك اللي غادي يكون عندنا بيان سور غتكون عندنا سي هي الاولى. شنو تابعها؟ اي ولا ام؟ دونك ا بي سي دي او اف اي اي جي كا ال ام. دونك سي هي الاولى تابعها اي عاد ام. داكوغ. دونك هذا هو لوغدر اللي غادي يكون عندنا. دونك شنو غادي نديرو؟ سي مرتبطه باش بالكربون. دونك هي هذه. دونك مرتبطه بالكربون 2. شنو غادي تبعها؟ اي. دونك اي مرتبطه بالكربون رقم 4. الاخرى هي ام. دونك مرتبطه بالكربون رقم 1. مفهوم؟ واضح هنايا؟ دونك فاش تلقاو لاشين يعني النيميروطاسيون ديال لاشين غادي تحيروا شكون اللي غادي نكتبوا هو الاول شكون هو الاخر. غديروا لوغدر الفابيتيك. داكوغ. ديالاش؟ ديال هاد لي غاديكو غتقارنوا الحرف الاول شكون اللي كيتكتب هو الاول اللي تابعو اكسيتيرا. دونك عندنا لو نو هو قلنا هذا هو الاول سيكل. دونك دو cyclopropyl تيغي اش تابعها؟ سي تابعها اي. دونك شناهي؟ هي ايزوبروبيل. فين المرتبط الايزوبروبيل؟ برقم 4. دونك 4 ايزوبروبيل تيغي اشنو بقى لينا؟ لا لتر ام يعني هاد الغاديكال فين كاين في الكربون رقم 1. دونك 1 تيغي ميثيل. لا شيل لا بلي لونغ شحال فيها 6 لي كربون. دونك ونسبقوا سيكلو. دونك سيكلو اكزان. واضح الاسم؟ دونك 2 cyclopropyl تيغي 4 تيغي ايزوبروبيل تيغي 1 تيغي ميثيل سيكلو اكزان. تري بيان. دابا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ان بو كومبليكي شويه ماشي بزاف. دونك غادي نحاولوا نسميو. دونك عندنا واحد لاشين هي هذه. دابا سيبوزون عطيتكم مثلا هاد لي دو لي غاديكو عطيتهم لكم مسمينهم ما كاين مشكل. بارفوا ما غاديش تعرفوا هاد لو نون سيستيماتيك. داكوغ. اذا سيبوزينا اني عطيتكم هاد لي نون. سيبوز كو هاد لي نون ديجا عندنا. دونك غادي نحاولوا نيميروطيو لاشين. دونك شنو هما لي غاديكو اللي عندنا هنايا شين A4 يعني سيكلوبيتيل. وعندنا هنايا 1 2 3 4. اذا سو هذاك لا فورم اللي قلت لكم قبيله كيتكتب على هذا الشكل. دونك بحال هكا. هذا كيتسمى ايزو فورم ايزو. شحال فيه من كربون؟ 1 2 3 4. اذا ايزو بيتيل جايه من البيوتان يعني 4. ايزو بيتيل. نفس الشيء هذا الغاديكال اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا ايزو بيتيل. هنايا
سيكل A4 دونك سيكلو بيتيل. دونك هنا سيكلو بروبيل. داكوغ. دونك هنايا باش غادي نبغيو نرقمو لاشين، عارفين لاشين لا بلي لونغ شحال فيها؟ الا حسبتو غتلقاو 8 لي كربون، 8 لي كربون. دونك باش نيميروطيو هاد لاشين خصنا ناخدو لوردر الفابيتيك. دونك عندنا هادي سي، وهنا سي، وهنايا سي، وعندنا هنايا اي، وعندنا هنا اي. دونك شكون اللي غنحاول نعطوهم اصغر الارقام؟ هما اللي هو لا لتر سي. دونك لا لتر سي قبل من اي، واضح. ولكن فاش غادي نجيو للسي راه عندنا دو سورت ديال لي سيكل. عندنا سيكل A4 يعني كتحتوي على 4 لي كربون بحال هذا بحال هذا، وعندنا هنا سيكل A3 اللي فيه 3 كربون. دابا كنا كنقارنوا فاش كانوا عندنا لي غاديكو ديفيرون، يعني عندنا سيكل اوفير و سيكل فيرمي، كنقارنوا اللتر الاول. هنا دابا عندنا دي سيكل بحال سيكلو سيكلو سيكلو، يعني باش نعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم خاصنا نمشيو نقارنوا. كنحيدوا سيكلو وكنولوا نقارنوا هاد لا لتر ديال الغاديكال بيوتيل مع بروبيل مع بيتيل. اذا شكون اللي كيسبق، بي ولا بي؟ دونك بي هي اللي كتسبق، البيتيل كيسبق البروبيل. غير الاشكال اللي عندنا هنا هو اننا عندنا دو بيتيل، عندنا هاد البيتيل وعندنا هاد البيتيل. ما عرفناش عندنا السيكلو بيتيل هنا والسيكلو بيتيل هنا، ما عرفناش واش غادي نرقمو نعطو هذا هو رقم واحد ولا هذا هو رقم واحد. دونك ديجا حنا عرفنا من غادي نبداو، يا اما غنبداو من هنا ولا غادي نبداو من هنا، ونتوكلوا على الله ونشوفوا في غادي نلقاو الترقيم. دونك غادي نحاولوا نرقموا لاشين من هنا. دونك ردوا معايا البال الله يرضي عليكم. الا درنا هنا رقم واحد، دونك رقم جوج فين غادي يكون؟ غيكون هنا ولا غادي يكون هنا؟ اوتوماتيكمون غادي يكون هنا. علاش؟ لان الكربون رقم 2 هو اللي غادي يكون فيه الجذر. هنا ما فيش الجذر، حنا كنعطيو لا بريوريتي للجذور. دونك هنا 2 3 4 5 6 7 8. مزيان. الا بدينا الترقيم من هنا لقينا هذا هو واحد، رقم واحد. دونك في غادي يكون رقم جوج، واش هو هذا ولا هو هذا؟ دونك غادي يكون هنا. علاش؟ لان هذا فيه غاديكال وهذا ما فيش. دونك واحد جوج 3 4 5 6 7 8. مزيان. دونك هنا غادي نمشيو نشوفوا لي غاديكو فين كاينين. فين عندنا لي غاديكو؟ دونك لي غاديكو اللي عندنا غنشوفوا ترقيم بالاحمر. ترقيم بالاحمر غادي يعطينا غاديكال هنا وغاديكال هنا. اذا عندنا رقم واحد ورقم جوج. الغاديكال الاخر كاين في رقم 4. هذه راها 4 ما بايناش مزيان 4. دونك رقم 4. الغاديكال الاخر كاين في رقم 6 والغاديكال الاخر كاين في رقم 7. دونك 6 7. دونك هذا بالترقيم بالاحمر. الا بدينا من هنايا دونك هادو هما لي غاديكال هنا. دابا الا بدينا بالاسود، الغاديكال الاول فين هو هذا كاين في رقم 1. الغاديكال الثاني كاين في رقم 2. الغاديكال الموالي في رقم 4. الغاديكال الموالي كاين في رقم 5. والغاديكال الاخير كاين في رقم 7. اذا نحاولوا نقارنوا هاد الترقيمين. عندنا واحد جوج 4 4. اذا عندنا هنا 6 وهنايا 5. دونك فينا هو لانديس لو بلي با؟ هو هذا. دونك الترقيم الصحيح هو الترقيم بالاسود. اذا هنا غادي نحيدوه، غادي نيجليجيو هذا. دابا غادي نمشيو للتسميه، نحاولوا نسميو هذا المركب. دابا لقينا الترقيم هو هذا. مزيان. دونك قلنا كتسبق سيكلو بيتيل، سيكلو بيتيل، لان بي كتسبق بي. دونك في الترقيم غادي يكون عندنا 1 4 4. دونك غيكون عندنا 1 4 تيغي شحال فيه؟ جوج دي سيكلو بيتيل
2 دي سيكلوبيتيل. اشنو تابعها؟ تابعها البروبيل، سيكلوبروبيل، سيكلوبروبيل. دونك فين كاين؟ في رقم جوج 2 سيكلوبروبيل تيغي اش بقى لينا؟ بقى لينا الايزوبروبيل. دونك 5 7 5 7 دونك 5 7 10 ايزو ماشي ايزوبروبيل عفوا ايزوبيتيل، ايزوبيتيل. لا شين برينسيبال سيكلو. دونك هنا ما قدنيش هنايا غادي نرجع هنا ونكتب. دونك سيكلو، سيكلو ماذا؟ سيكلو شحال فيه من الكربون؟ فيه 8. دونك سيكلو اوكتان. Très bien, شفتوه دابا طويل. دونك 1 4 تيغي دي سيكلوبيتيل تيغي 2 تيغي سيكلوبروبيل تيغي 5 7 10 ايزوبيتيل cyclooctane. Très bien et à bientôt.